مرحبا بكم بقناة المملكة الإخبارية. والآن إلى العناوين. عاجل المنتخب المغربي الرديف يحقق انتصاره الأول في كأس العرب أمام جزر القمر. والآن إلى التفاصيل. حقق المنتخب المغربي أول 3 نقاط في بطولة كأس العرب 2025 المقامة حاليا بقطر، بعد انتصاره اليوم الثلاثاء 2 دجنبر 2025 على منتخب جزر القمر بنتيجة 3 أهداف مقابل هدف واحد. وافتتح المغرب التسجيل مبكرا في الدقيقة الخامسة بعدما ارتدت ضربة رأسية مركزة من القائم الأيسر إلى الشباك، منح الفريق الوطني التقدم المبكر. وعزز طارق التيسودالي التقدم بهدف ثاني في الدقيقة 11 عبر تسديدة قوية هزت الشباك. حاول منتخب جزر القمر لاحقا الدخول في أجواء المباراة وتبادل التمريرات في مناطق المغرب دون أي خطورة حقيقية على الحارس صلاح الدين شهاب، قبل أن يسجل كريم البركاوي الهدف الثالث للمغرب في الدقيقة الخامسة من الوقت بدل الضائع للشوط الأول. وشهد الشوط الثاني ضغطا قمريا متواصلا، وتمكن الخصم من تسجيل هدف شرفي عبر خطأ دفاعي من محمد بلكسوت في الدقيقة 56. وحاول المنتخب المغربي شن هجمات مرتدة إلا أن النتيجة لم تتغير ليحقق أسود الأطلس فوزهم الأول في البطولة، ويعتلوا صدارة المجموعة ب3 نقاط في انتظار مباراة عمان والسعودية المقررة في الساعة 6 بتوقيت غرينتش. والآن كنشوفوا القرار ديالكم حول المباراة والأداء ديال المنتخب الوطني وحتى التشكيلة اللي دخل بها المدرب طارق السكيتيوي. كنتمنى أنكم تشاركوا الآراء ديالكم في التعليقات، وشكرا ونتمنى لكم يوم سعيد.